أزول، السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من مورو سيليبريتي على قناتكم مورو ترند. صباح النور. المهم انتم عارفين انه فريق الجيش الملكي كان اول امس او واحد 3 jours دابا لعب مع شبيبة القبيل الكراغله الخرائر. عارفيني وداديه وكنموت على الوداد وكنعشق التراب ديال الوداد، ودادي لك حبي وفؤادي، ولكن اقسم لكم بمن جل جلاله والذي لا رب سواه انه كون كان مسموح للجمهور انه يدخل رغم انني وداديه كنت غادي نلبس التيشيرت ديال الجيش وغادي ندخل نشجع مع جماهير الجيش الملكي ضد شبيبة الخرائر. هذا امر لا نقاش فيه. ديك الساعة انا مغربية ولي الفخر لبست تيشيرت ديال الجيش الملكي، وانا احب جماهير الجيش الملكي وحومتي، حومتي وليدات اختي وليداتي كلشي عساكر. انا من محبيها رغم انني وداديه، ولكن الجيش غتلعب مع الكراغله وما نشجعش الجيش؟ واش انت حمق ولا مالك؟ غنشجع الجيش وديما عسكر حتى للقبر. من عند وداديه حره، ولكن نهار تلعبوا مع الوداد طبيعة الحال راه الوداد في الدم وفي القلب، وفي الاخر حنا راه كنا مغاربة. نتمنى ال message يكون وصل بالادب والصواب. صباحكم مبروك والى العام. جيش ملكي وحومتي، حومتي وليدات اختي وليداتي كلشي عساكر. انا وداديه، وحنا شي حاجة كتخص بلادنا ما كيبقاش ودادي رجاوي عسكري، لا كنوليو كاملين مغاربة. فالواحد الاخ بغيت نقول ليه فريق الجيش الملكي ليس حكر عليك، فريق الجيش الملكي هو فريق مغربي، وكل مغربي له الحق ان يشجع الفريق اللي بغاة. وانا وداديه والجيش غتلعب مع الجزائر، غتلعب مع شي فريق من الجزائر غنشجع الجيش وغنلبس التيشورت ديال الجيش وغندخل نشجعهم، وليا الفخر نشجعهم وليا الفخر نلبس التيشورت ديال العساكر. انا كنحماق على الجماهير العساكر لانهم كلهم خوتي واصدقائي وعائلتي وحبابي وحومتي. والوداد، الوداد راه في قلبي، انا وداديه حتى الموت لا نقاش في ذلك. غير تعقيبا على ذاك الاخ انا ما غنطاقيكش، تعقيبا عليك اخويا الجيش الملكي انا وداديه، وحنا شي حاجة كتخص بلادنا ما كيبقاش ودادي رجاوي عسكري، لا كنوليو كاملين مغاربة. فالواحد الاخ بغيت نقول ليه فريق الجيش الملكي ليس حكر عليك، فريق الجيش الملكي هو فريق مغربي، وكل مغربي له الحق ان يشجع الفريق اللي بغاة. وانا وداديه والجيش غتلعب مع الجزائر، غتلعب مع شي فريق من الجزائر غنشجع الجيش وغنلبس التيشورت ديال الجيش وغندخل نشجعهم، وليا الفخر نشجعهم وليا الفخر نلبس التيشورت ديال العساكر. انا كنحماق على الجماهير العساكر لانهم كلهم خوتي واصدقائي وعائلتي وحبابي وحومتي. والوداد، الوداد راه في قلبي، انا وداديه حتى الموت لا نقاش في ذلك. غير تعقيبا على ذاك الاخ انا ما غنطاقيكش، تعقيبا عليك اخويا الجيش الملكي راه ماشي ديالك، ديال المغرب كامل، ديال كل محبيها، وانا من محبيها.